تعال طنون، شنو تسوي روحك ما تشوف؟ ها؟ لا والله مو ما اشوفه، بس راحاتي كلش توجعني. صقت كذب، راحتك توجعك غير تقول لي. واذا قلت لك شنو انت دكتور؟ والله عارفه الدكتور مضبوط، مشينا خلنا ناخذك ليه. والله راح اخذك الدكتور مضبوط. اي والله اخوي راحاتي قاعد تاذيني، دشلحها. اخوي صدقت كذب، وين صاحبك الدكتور؟ ها هذا وصلنا. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام، حياك الله ابني، تفضل تفضل. ما الله والدك دكتور، هالصاحبي سنونه يوجعني. صديق كذب، انتم وصلتوا يمي، استريحوا وهسه انا عالجنه. اي والله رحم الله والديك. اي ابني، ايش خيرك؟ وين سنونك اللي يوجعنك؟ دكتور هذا السن لا يوجعني. سهلة، هسه ابني راح اخدر هذا سنك واشيل عنه لك وان شاء الله ما يصير بيك شيء. لا دكتور، اريدك تشلع سنونك كلن، وهذا اللي يوجعني تعوفه نفس الكلب.